أقوى مشروب طبيعي يقوي المناعة ويخلصك من السعال، يعالج نزلات البرد والأنفلونزا ويخلصك من احتقان الحلق والبلغم بثلاث مكونات طبيعية فقط. المكون الأول شريحتين من البرتقال. يحتوي البرتقال على نسبة عالية من فيتامين سي الذي يساهم في حماية الجسم من الفيروسات والأمراض كنزلات البرد والأنفلونزا. المكون الثاني شريحتين من الليمون. يساهم الليمون في التخلص من البلغم المصاحب للكحة، كما يساعد في علاج الاحتقان المرتبط بنزلات البرد الحادة. المكون الثالث النعناع. تحتوي أوراق النعناع على العديد من الفوائد المغذية والتي تساعد في تقوية وتحسين الجهاز المناعي، مما يقي من العديد من الالتهابات والأمراض. يضاف إليه الماء الساخن ويترك لنصف ساعة لتتجانس المكونات، وأخيرا يضاف إليه ملعقة من العسل الطبيعي. ينصح بشرب كوب دافئ من هذا المزيج صباحا على الريق.